سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى بانكم في افضل الاحوال. اليوم غنشارك معكم وصفه اللي انا شخصيا كنديرها وتتعجبني. غادي ندير معكم وصفه ديال مزيل رائحة العرق اللي غادي يكون طبيعي، وكذلك غيكون بديل للمواد الكيميائية اللي تنستعملو. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا عندي زيت ديال ال coco اللي organique، وغادي نستعمل كذلك بودره الاطفال، والمكون الرئيسي في هذه الوصفة هو المسك. غادي نحتاجو معلقه غادي تكون مملوءة مزيان بالمسك. غادي نحكو هذاك المسك وغادي نزيدو عليه معلقه كبيرة ديال بودره الاطفال. كتعرفوا بان المسك الريحة ديالو زوينة بزاف، وكيف ما كتعرفوا كذلك بان بودره الاطفال كتجفف العرق وكتقضي كذلك على البكتيريا. كتعرفوا باننا كنستعملوها للاطفال، فهي كتجفف العرق وكتقضي على البكتيريا وزوينه بزاف. donc غادي نستعملو هنايا.